يا خال. مفيش يا خال، اسمع الكلام يا حسنين يا ابني. احسن حل انك ترجع بلدك. انا ماليش حد في البلد يا خال. يا ابني فهمني، لقمة العيش هنا صعب، لازم تشتغل وتشقى، انما هناك اللقمة سهلة. يا خال انا ماليش حد غيرك يا خال. والله يا حسنين يا ابني انا عملت اللي عليا وزيادة شوية كمان. قول بقى انك انت خايف من مراتك. ايه؟ هو في حد ما يخافش من مراته؟ طب ده يخاف سلم. طب ما تبعتها البلد تخوف الفراق بدل الحكومه بتصرف المصاريف الجامده دي. بقول لك ايه، خد يا حسنين دول ونوصل لغايه موقف التاكسي الاجره وليك رب اسمه كريم. ما تخلي يا خال زي بعضه. هات يا سيدي انت ما صدقت. الأجرة يا فندية لما نوصل بالسلامة يا أخينا. ادفع الأجرة يا أخينا قبل ما نوصل، البنزين يغلى، دفعت الأجرة مضاعف. هلا أنا كان معايا 2 جنيه دلوقتي راحوا فين؟ دور عليهم ده الناس. ده خالي لسه مديهم لي دلوقتي. أمال أنا بطلب الأجرة مقدم ليه؟ ما كل يوم يطلع لي واحد زي ده ويعمل عليا الأونطة دي. عيب يا اسطى ما يصحش كده. انزل بقى يا أخويا انزل. اديني هنزل يا أخويا ما تسوق. اديني هنزل، افتح لي الصخمطة دي وحياتي. بتفتح من إيه؟ يلا يا اخويا روح يا اخويا. اعوذ بالله. يلا امشي امشي ما تتمشى الشروكه بقى ان شاء الله يطلع لك فرد بلجيكي ياكلك انت وعربيتك كمان.